واش الخوت ملي تكونوا بخير. هذا الفيديو غيكون اهم فيديو في هذه القناة تقريبا. الموضوع هضر عليه جوج ديال الناس اللي هو بوطاطو ال patron، تحية ليهم، اللي هو اشارات القمر. غير وانا غادي نهضر شي نقاط ما هضروش عليها هما ونقاط مهمين بزاف. اول حاجة قبل ما نهضروا على شي خصكم تعرفوا بلي اشارات القمار ولا شركة القمار راه محكمين في الاقتصاد ديال المغرب من الاخر. اي رياضة تحلى بالك كيدعموها، كرة السلة، كرة اليد، البقالي براسو الراعي الرسمي ديالو شركة القمار، المنتخب باش نحيدو هاد اللعب. ثاني حاجة مهرجانات، ثالث حاجة حتى المساعدة والجمعيات داخلين فيهم، يعني ما تسناش نهار يخرج لك جمعيات يقولوا ضد ان خصنا نحموا الاطفال وهذا شركة القمار. ما عمرها غتكون هاد اللعيبة هادي، واخا تكون غادي يشريوهم. باش تكون في بالك هاد اللعيبة هادي ماشي غير في المغرب، في العالم كامل، حيت شركات القمار هما شركات متعددة الجنسيات، شركات عملاقة ديال بصح، وشركات كتربح مبالغ راه عقلك ما يقدرش يتخيل. اللي باغي نهضر عليه هو التاثير على المدى البعيد، لان انا الا بقينا غاديين بحال هكا، خصوصا هاد ال youtubers الحامية اللي كيديروا اشارات القمار، غيولي عندنا اكبر جيل قمار في تاريخ البشرية. ما غاديش يكون شي جيل قمار قد هذا الجيل اللي طالع. كنهضر على المراهقين، لان المراهق فاش كيشوف كلشي كيدير نفس الحاجة كيجي واحد الضغط نفسي تا هو خصو يدير ديك الحاجة. فاش كيشوف ال youtubers اللي كيبغيوهم اللي يعطيهم الحب بلاصتهم هما ما يردوا ليه الحب بشي نصائح ولا شي لعبه مزيانه ولا شي contenu كت entertain به نيت عادي كتستمتع به، هو كياديه. ال youtubers اللي كيديروا اشارات القمر، فاروق، الياس، المهم راه كتعرفوهم كاملين. انا حيت لهم abonné كاملين صراحة، حتى اللي كيعجبني فيهم حيت لي abonné. المشكلة ان حتى روابا واخا هذا ماشي rappeur، حيت هو اللي طاح في بالي هو البنج كيدير R&B، حتى هو كيدير شعر القمر ديما. قبح الله وسعيك البنج من المنبر، فهمتيني. ممثلين بحال رفيق بوبكر، المهم باقي في المستقبل غتلقى حتى دوك اليوتيوبرزات وهذا حتى هما غيوليو يديروا اشارات القمر. الصفحات الفيسبوكيه، اكبر الصفحات الفيسبوكيه كيديروا اشارات القمر. كاع ال code promo ديالي باش تربح، code promo ديالك ديال جهنم ماشي ديال باش تربح، لا انت لا هو، فهمتيني. code promo جهنم غتلاقى انت وياه. ال plan اللي باغي نهضر عليه هو التاثيرات ديال هادشي. كما قلت لكم، اول حاجة تولي انا اكبر جيل قمار. ثاني حاجة طريقه التفكير ديال الجيل غتبدل، غتولي ديك الطريقة التفكير ديال الربح السريع واللي هي اخيب طريقه التفكير على الاطلاق. كتولي ديما تقلب على الطريقة المختصرة، ما كتبغيش تخدم. بلا ما نهضروا على ال plan الاخر اللي غنخليه هو الاخير اللي هو تشويه القيم. ما تقولش لي انت مسلم وتتقمر، راه عقليا ومنطقيا ما كتقبلهاش، لان الاسلام ما غاديش يبغي لك شي حاجة اللي كتادي راسك وكتادي المجتمع، كتساهم انك تكبر واحد الشركة ديال القمار اللي غادي وكتزيد لانها كتربح على ظهرك. وال plan نقدروا نزيدوا ال plan الاقتصادي، فهمتي، واخا هادو ما كيبقاوش فيا من الناحية الاقتصادية القماره. فراه القمار قدري راك تعرف، كتسمعوا هاد القصص، بعد الدار بعد الطوموبيل كيجي يعجب، ولكن نهار تبلا بالقمر غتولي تجيك عادي، تقدر تبيع ارض فيها 70 هكتار باش تقمر بها، لان الدماغ ديالك تبدل، مابقاش كما دماغ ناس طبيعيين، يولي عندك تفكير ديال الربح السريع فقط. ختاما الحل ديال هادشي هو الوالدين. كاين حتى شي واحد اللي غادي يهضر لك في الشركات ديال القمر، الوالدين خصهم يزيروا معاه، فهمتيني. ولدك شتي كيقمر خصك تجرو لعندك، تلقى شي حل، تقلب، ما تقولش ليا تسنى الدولة ولا علاش ما يديروا معاه، غاديش يكون هادشي. هذيك عقلية ديال البكاء انا ما عنديش معاه، كنبغي انا الحل نيشان، الحل هو هذا. او ال plan اخر اللي ممكن نزيدو هو التوعية، يعني بحال الفيديو اللي درت انا والدعم ديالكم. اشخاص الاخرين youtubers بحال شنو فاروق اكبر قمار، بحال ال patron تحية ليه، patron الرجولة من الاخر، بوطاطو الرجولة من الاخر، ما تبقى صابيري داكشي بوزبال، ما يغركمش هذيك ولد باب الله وكذا. ولد باب الله كيقمر كيدير شهادة القمر، قبح الله وسعيك. شي كيف هاد الفيديو، تساو like subscribe، تسناو فيديو الجاي ان شاء الله.